رباعية النادي الاهلي في دوري ابطال افريقيا، محمود كهربا هدفين ومجدي قفشه هدفين، وسداسية بيراميدز في دوري ابطال افريقيا. حاجة تشرف مصر، بيراميدز تكسب 6 والنادي الاهلي يكسب 4. يعني عامة بنقول الدوري المصري هيبقى في مكان كويس السنة دي. النادي المصري اللعيبة اللي فيه هتنافس، الأندية اللي فيه هتنافس، وأندية الدوري المصري كلها بتدعم وكلها هتبقى كويسة إن شاء الله. ومش هيبقى زي السنين اللي فاتت هيبقى بقى أهلي وزمالك والباقي تحت، لا هيبقى في أهلي وبيراميدز وفيوتشر وبلدية المحلة، وهنشوف حاجات جميلة. طيب اللغز هنا بقى، هل محمود كهربا بعد تألقه النهارده بهدفين وتحركات والراجل بيروح للمرمى والكلام ده، هل هيقعد موديست ولا لا؟ هنشوف الكلام ده الايام اللي جايه، وهنشوف بقى ايه حرب في النادي الاهلي على مين هيلعب ومين هيقعد احتياطي. يا جماعه النادي الاهلي هيوصل لدرجه ان شاء الله ان احنا مش عارفين مين هيلعب هاف، مش عارفين مين هيلعب في نص الملعب، مش عارفين مين هيلعب مهاجم بعد وجود موديست وتألق محمود كهربا. يعني هنشوف حاجات جميلة. عندك رامي ربيعة وعبد المنعم وياسر ابراهيم، يعني مفيش بعد كده بقى، الثلاثة جاهزين 100%. في عندك محمد هاني، في علي معلول، الجبهتين 10/10. في خالد عبد الفتاح برضه موجود، الراجل بيتمرن كويس، راجل ملتزم، راجل محترم، راجل بيأدي دوره على اعلى وجه اذا كان سيرد باك او باك رايت. فان شاء الله نتمنى من كولر التركيز يا عم كولر. انت دلوقتي معاك لبن العصفور، معاك بدل الهاف 3، بدل الديفندر ونص الملعب زحمه عندك. يعني انت تقعد تحط رجل على رجل وتحط اي حد، بس لازم يبقى اللي قاعد بره زي ما انت عملت في احمد عبد القادر وقعدته من بعد ماتش الهلال. فلازم تخلي بالك من النقطه دي، مين هيقعد، وعايزين اللي يقعد احتياطي يبقى قاعد مرضي. دي بقى اللي هتبقى موجوده في النادي الاهلي اللي هتنجحه، اللي يبقى قاعد على الدكه يبقى قاعد مرضي وعارف ان هو له دور. حسين الشحات شفناه النهارده نازل مكشر، نازل مبوظ. يعني الراجل بقى لما ينزل والفرقه بقى كسبه 4، قفشه جايب جونين وكهربا جايب جونين ومحمد عبد الهاني بقى بيعمل اسيست اوفر، اللهم صل على النبي. فالراجل زعلان. يعني انا في ماتش زي ده كنت جبت لي جونين 3 مرتاح. ما هو شايف محمود كهربا عمال يروح اسيست من نص الملعب وراح انفرادات ويضيع. يا سلام بقى لو حسين الشحات موجود ويجيب له هدفين 3. فحسيت، او مش انا لوحدي، الناس اللي بتفهم في الكوره حست بعد نزول حسين الشحات، بعد بقى الضاوي تألق وبعد رضا سليم، حس كده ان الدنيا مش هتبقى لطيفه شويه، ان انا ماشي كويس وبجيب اهداف وفجاه رضا سليم، فجاه الضاوي، في ايه يا جماعه؟ فهو الراجل كان نازل مبوظ بوز مش عايز اقول لك، يموت اي لعيب تكنيكيا، مع اني مش عارف تكنيكيا دي ايه، بس يلا. فنبارك للنادي الاهلي ونبارك لبيراميدز، سداسيه جميله 6-1. طبعا زمانها بتفكرنا بحاجات جميله ال 6-1 دي. السلام عليكم.